معقول يا زلمة، مش معقول. مان كثير مزعوج انا، كل ما اتذكر شو صار معي ما عم بقدر انساه. شو مزعوج يعني لانه سقطت اللائحة اللي انت صوتت لها يعني؟ لا لا لا، اخر همي اللائحة. شو ترى لان بعد ضميرك برشان؟ مش انا من امتى زعلان عن ضميري؟ انا عم بقول. وخير شو اللي زعجك يابا؟ كل ما اتذكر انه صوتي حقه بحق سرماية مرتي مدري شو بيصير لي، وليه بتوتر بصير ببزق على حالي.